بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا من ربك ما شاء الله. لله التكبير، لله التكبير. ما شاء الله يا الشيخ، بارك الله في صوتك وفي حياتك وفي عمرك وفي حسن حياتك. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك
حسابا. لله تكبير، لله تكبير، ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله، بارك الله فيكم. قرأت القرآن حق تلاوته. جميل جميل. أيوة الشيخ. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا جدا كثير يا شيخ ما شاء الله. يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة تتبعها قلوب يومئذ يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما
قالوا تلك إذا كرة خاسرة إذ ناداه ربه اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك اذهب بارك الله فيكم ما شاء الله فكذب وعصى ثم أدبر ويسعى فحشر فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء
جدا كثير يا أيها الشيخ ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله